ألف باء تاء ساء جيم حاء قاف دال دال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء هذه حروف الهجاء ألف أرنب يجري يلعب يأكل جزرا كي لا يتعب باء بطا نطة نطا وقعت ضحكت منها القطة تاء تاءت فوق الراء فيه الذهب وفيه الماء ثاء ثعلب صاد دجاجة وهو ماكر وقت الآن جيم جمل في السعراء مثل سفينة فوق الماء حاء حج أسمى رغبا فيه تواف حول الكعبة طاء خبز عند الباء لا يأكله إلا الجاع دال ديك حسن الصوت قام يؤذن فوق البيت دال ذهب وحش صلب لا يرهبه إلا الكلب راء رجل عرف الدين فهو صدوق وهو أمين زاي زهراء أصفر أحمر وهي بعيني أجمل منظر سين ساعة تحفظ وقتي في مدرستي أو في بيتي ألف باء تاء ساء جيم حاء قاء دال دال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء ضاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء هذه حروف الهجاء شين شمس صنع قدير فيها الدفء وفيها النور صاد صائد ألقى الشبكة بعد قليل صاد السمكة صاد ضابط يحمي وطني يحفظ أمني يرعى سكني طاء طفل أجمل طفل فهو نظيف حسن الشك ضاء زفر نظفنا طال قليلا فقصصنا عين عين تخشى الله تشهد خيرا فيه رضا غير غار غار حراء فيه أنزل القرآن فاء فيل ذو أنياب وهو صديق يا أصحاب قاف قمر فيه منازل ومواقيت تهدى السائل كاف كلب عاش جواري يحرس غنمي يحرس داري لام لعم ينمو جسمي يكسو عظمي فيه أسمى ميم مسجد بيت الله فيه يؤدي كل صلاة نور نهر النيل فهو كريم غير بخيل هاء هرم عالي القمة وبناؤه رمز للهمة واو وجه للإنسان فيه شراف بالإيمان ياء يد ترسم زهرا تبدع شكلا تظهر فكرا ألف باء تاء ساء جيم آء قاء دال دال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء ضاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء هذه حروف الهجاء.